دونك بسم الله الرحمن الرحيم. دونك في هاد السيونس هي السيونس الثانيه الخاصه بالفيسكاليتي اللي غنتعرفوا على لو شون دابليكاسيون لا تيفيا. دونك لا شون دابليكاسيون تيفيا هو هذا اللي بالكحل اللي فيه لي زوبيراسيون اوبليغاسيون امبوزابل و ليكزونيراسيون افيك دروا ديكسيون. دونك كنرجعوا لهم تيفيا و لي زوبيراسيون سون دروا ديكسيون اللي ما كنرجعوش عليهم تيفيا. وكاين لور شون دابليكاسيون هذا خارج نطاق تيفيا. اول ملي كنقولوا تيفيا دونك اول حاجه خاص نعرفوا هاد لوطو نورمال. لوطو نورمال دو تيفيا اي 20%. دونك كنتسالوا كنقولوا واش كاين شي دي طو اخرين. دونك لي طو ريدوير دو لا تيفيا 100 10% 14% اي 7%. بالنسبه ل 14% كاين عندنا مثلا لو ترونسبور دو فواياجور اي دو مارشانديز. هذاك 14% à l'exception des transports ferroviaires. الترونسبور فيروفير عنده حاله خاصه هو الخاص بالقطار اللي هو لوطو ديالو 20%. دون لوطو اي باسي ا 20%. عندنا عاوتاني الانرجي الكتريك وعندنا لو بور ستادير الزبده وعندنا لي كوميسيون دي زاجون داسيرونس هادو خاصين 14% كتحسب عليهم 14% ديال التيفيا. بالنسبه لي زوبيراسيون ديال 10% l'huile alimentaire riz c'est-à-dire rose les pâtes alimentaires sel de cuisine الملحه الماتيريال agricole les opérations financières هادو كاملين خاص نحسبوا تاهم عليهم تيفيا 10%. وبالنسبه لي زوبيراسيون ديال 7% عندنا لي برودوي فارماسيوتيك c'est-à-dire ملي كتمشي للفارماسيان وكتشري برودوي مثلا كتشري دوليبران دونك تخلص عليه واحد التيفيا ديال 7% وانت ما كتحسش دونك تتخلص عليه واحد الضريبه ديال 7%. لايت اون بودر صدير الحليب ديال نيدو. عندنا لو كونسيرف دو ساغادين مثلا باغ لوكوس ولا ايزابيل. لي فواتير توريستيك لو سافون دو ميناج لو فورنيتور سكولير دونك الادوات المدرسيه. دونك هادو مجموعه لي زوبيراسيون اللي كنحسبوا عليهم تيفيا ديال 7%. دونك بالاضافه هاد ليفريزون دي زوبليغاسيون امبوزابل هما لي زوبيراسيون الاخرين اللي هما اوبليغاسيون امبوزابل. باغ اكزومبل لي فون دو بيان كوربوريل اي بيان انكوربوريل مثلا لا مارك مثلا كوكا باعت الاديداس دونك تتحسب عليها التيفيا. لي فون رياليزي دي غروسيست كو سو سوا شيفر دافير ديال الغروسيست اوبليغاسيون امبوزابل. لو ديتايون خاص بالنسبه للديتايون خاص الشيفر دافير ديالو يفوت 2 المليون ديال الدرهم. وبالنسبه لي بواسون ا كونسومي سور بلاص مثلا ملي كتمشي للمرجان ولا شي ولا تمشي عفوا الماكدو ولا شي ريستورون كتكونسومي مناضد ولا تكونسومي بواسون كما كانت دونك كتخلص عليها التيفيا. livraison à soi-même des biens. Livraison à soi-même des biens كاينه livraison à soi-même des biens et livraison à soi-même des services غنشوفها في لوغ شو دابليكاسيون ان شاء الله. بالنسبه livraison à soi-même des biens c'est-à-dire انت عندك اونتربريز كتصنع بيسيات وانت خاصك بيسي في الفيرو ديالك ولا عندك شي مشكل في البيسي ديالك دونك ما يمكنش تاخذ البيسي من لونتربريز ديالك كتنتج بيسيات وتستعملها في الفيرو ديالك. دونك ليفريزون سوا ميم دي بيان سون اوبليغاسيون امبوزابل. بالنسبه للسيرفيس على كان شي عطا ولا شي حاجه عندك شي عطا في لونتربريز ولا في شي بيرو ولا شي حاجه بغيتي تصاوبو وديك لونتربريز كتصاوب مثلا الكراسه ديال الشركات الاخرين دي سيرفيس ماشي مشكل اورشو. ولكن بالنسبه لي زوبليغاسيون امبوزابل هي ديال دي بيان. Alors, بالنسبة les opérations exonérées كاين avec droit d'exception كاين sans droit d'exception. او غنتعرفوا على l'exonération avec droit d'exception زعما الحالات اللي كترجع عليهم تيفيا. ممكن انك تخلص تيفيا ودير واحد دوموند باش انك ترجع تيفيا. كاين عندنا لي زوبيراسيون على ليكسبورطاسيون مثلا دوك لي زونتربريز اللي كيصدروا على برا ممكن انهم يرجعوا تيفيا. بالنسبه لونجمون سوسيال صدير مثلا الضحى واحد السيد بغى يشري في الضحى دونك من حقهم انه يشري ابارتمون ورجع على تيفيا مجموعه من الشروط وكاين هاد الشروط كاين 3. خاص يكون لونجمون برينسيبال صدير لونجمون برينسيبال هو السكن ديالو الوحيد او الاول. وبالنسبه للمساحه ديالها خاص تكون محصور ما بين 50 متر مكعب و 80 متر مكعب. والبري باش غادي يشري هذيك لابارتمون خاص تكون صغر من 250 الف درهم صديق 25 مليون. دونك الا توفروا هاد الشروط ممكن انه يرجع تيفيا ما توفروش ما يمكنش انهم يرجع تيفيا. دونك اللي بقى لنا هي ليكزونيراسيون سون droit à l'édiction اللي فيها لي فون
دو برومي نيسيسيتي اللي غالبا مول الحانوت هو اللي كيبيعهم، دونك ما كيرجعش عليهم التيفيا، مثلا لا فارين، السومول، كوسكوس، الفياند اللحم، لا ريزون سيك سيتادير الزبيب، لا داتا برودوي او ماروك، لا داتا برودوي او ماروك سيتادير التمر، التمر ديال زاكورا مثلا، ولا ديال المهم برودوي او ماروك. الا كان على برا جبناه من برا تيولي حتى هو اوبليغاسيون امبوزابل. لي برودوي دو بيش ديال الصيد، سكر دو بروت، سكر بروت سيتادير داك السكر ديال الكافي حتى هو سون دروا اديكسيون. لويل اولوفيير ارتيزينال مثلا ملي كنحيدو الزيتون تنمشيو نديوه للطاحونه كنطحنوه، دونك سون دروا اديكسيون. لافون دي جورنو دوك اللي كيبيعوا الجورنال حتى هما سون دروا اديكسيون، ما كيرجعوش تيفيا. لي زاكت ميديكو دي ميديسين، دابا ملي كتمشي للطبيب عند الطبيب وكيعمر لك واحد لاكت ميديكو باش انك تجيب الدواء، ملي كتخلصوا دونك دوك ما يمكنش ترجع تيفيا سون دروا اديكسيون. لي بتيت بريستاتير اي لي بتيت فابريكون غيكون الشفر دافير ديالهم صغر من 500 ألف درهم. لي بتيت فابريكون ستادير ملي كيخسر لك الصباط وكتمشي للسوق وكتقلب عليهم، دونك تا هما ما كيرجعوش تيفيا. لي زوبيراسيون اور شو دابليكاسيون هي الاوبيراسيون الاخرى، قلنا لي زوبيراسيون اور شو دابليكاسيون هي ما داخلاش كاع فيهم التيفيا كاع، ما اي واخا ديرها ما غاديش تخلص التيفيا عليهم باش انك ترجع ولا ما ترجعش، دونك هادو ما تخلصش كاع فيها التيفيا. بحال مثلا لي زاكتيفيتي ا كاركتير سيفير نون كوميرسيال، صديق بحال التعاونيه باغ اكزومبل هي واحد لاكتيفيتي كاركتير سيفيل وماشي كوميرسيال، دونك ما كتخلصش كاع على التيفيا. ولا لوكاسيون دي بيان ايموبل نون موبلي، صديق ملي كتمشي كتكري شي دار ولا شي بيت ولكن ما تيكونش فيها الاثاث المنزليه، دونك حتى هي اور شو دابليكاسيون. ليفريزون ا سوا ميم دي سيرفيس، ماشي دي بيع دي سيرفيس، حتى هي قلنا اور شو دابليكاسيون. وكاين وحده نقصنا هي لي زوبيراسيون نون سيتي دون لو سي جي اي لو كود جينيرال دي زامبو، حتى هي ما كايناش. ولي زوبيراسيون en relation avec le secteur agricole، اي حاجه عندنا en relation avec le secteur agricole، مثلا سلوكا ولا اي حاجه خاصه بالفلاحه، دونك حتى هي اور شو دابليكاسيون. دونك شكرا، انتهت الحصه ديالنا وشكرا على المتابعه. المهم الا عجبتكم الحصه وتابوناو باش لكم الجديد، وان شاء الله الحصه الجايه غادي ندير لكم بارتي 3 الخاصه بالتيفيا.